السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايب قلبي وبنات المحترمين، حبايب ألف ألف شكر على دعواتكم لعبد الرحمن. يا رب يشفيه ويشفي كل مريض. ما تنساش الدعاء لي بالله عليكم يا حبايب قلبي. ربنا يشفيه ويشفي كل مريض، اللهم امين يا رب العالمين، ويرحم جميع موتى المسلمين يا رب العالمين، وينصر جميع الدول العربية يا رب يا رب، ينصرهم على من يعاديهم. وكل سنة وانتم طيبين بمناسبة 6 أكتوبر يا حبايب قلبي. شهر العزة، الكرامة، شهر النصر لمصر. فالله يرحم شهدائهم كلهم واللي راحوا. حبايب قلبي يا رب ما تحرم منكم، ربنا يستركم دنيا وآخرة. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. طبعا يا حبايب قلبي انا لازم اعمل فيديوهات عشان القناة ما تقعش. طبعا انتوا عارفين على الدهود والوش بتاعها ده ما بيخلصش. ده الواحد لو هيعمل فيديوهات هيعمل فيديوهين وثلاثة في النهار عليهم. بس انتوا عارفين يا حبايب قلبي انا مش قناة نقد، واللي اختلف في الرأي لا يفسد في الود قضية. طبعا انا طالعة بقول رأيي. طبعا يا حبايب قلبي، قال كان الحاج مصطفى اللي هو ابو محمد مصطفى، قال كان عازم اخواته امبارح. طبعا يا جماعة انا ما شفتش العزومة بصراحة، الله وكيل انا ما شفتهاش لان انا مش فاضية. انا ما شفتش العزومة. كان عازمهم كلهم ما عدا مين بقى؟ ما عدا حمادة وحلمية، ده اساسي يعني. لكن كلهم كانوا متجمعين، واكيد اللي كان عازمهم تلقى زاهية ومصطفى. بس جه قدامي يا جماعة الخير بقى لايف بالليل لمين؟ وبين كان عامله بالليل بالليل لمين؟ لمصطفى. طبعا يا جماعة الخير انا ما عجبنيش فيه، يعني شوية كلام كده له ما دخلوش دماغي، وما عجبنيش فيه على التتريقة على حلمية. اللي انت بتتريق عليها دي اختك من لحمك ومن دمك، اختك من لحمك ومن دمك. انت فعلا لو كبير العيلة كنت تلم الكل، كنت تلم الكل. محدش يزعل من الحق يا جماعة، محدش يزعل من الحق. فيها ما فيها حلمية، دي اختك، دي اختك زي اخواتك دول، زي اخواتك، لان انا بستعجب عليكم اقسم بالله. طبعا يا جماعة الخير داخلين في الكومنتات بيسألوه انت ليه ما عزمتش حلمية زي ما عزمت اخواتك البنات؟ حماد قاعد معاه في البيت يا جماعة، ويرد عليهم يقول لهم السفيرة بيتريق بقى عليا يا جماعة، بيتريق عليها. السفيرة لا أكل مخصوص، السفيرة ما تقعدش معانا، السفيرة مش يعني أنت عمال تتريق عليها. هي يا مصطفى هي السفيرة ولا الوزيرة ولا الأميرة ولا رئيس الجمهورية بيعادي وبيقطع اخواته ما بيقعدش معاهم؟ هو بيقطع اخواته ما بيقعدش معاهم؟ ده انتوا اللي مقاطعينها. يعني انا عايز اعرف يا جماعة الخير، السفيرة ديك ما بتروحش عند اخواتها وتاكل معاهم؟ الأميرة، الوزيرة، الدكتورة، كلها لها أهل وكلها بتود أهلها وكلها بتروح عند أهلها وكلهم بيبقى حلوين يا بعض. مجاز السفيرة دي من بلد أرياف، مجاز الأميرة دي برضه من بلد أرياف ومن اللي مربينها الأرياف. مش معقولة إن مثلا هي سفيرة لازم، لا يا حبايبي. وعشان الناس لقبتها يا جماعة، لقبت حلمية باسم سفيرة الريف المصري، انها طالعه من الارياف والست ما بتغلطش ولا بتتكلم وشايفه محتواها وما بتردش على حد، فلقبوها باسم السفيره. طب وانت قال لي مزعلك بكده؟ ده انت تفرح لو اختك ده قد الدنيا، المفروض انت تفرح، مش طالع تتريق عليها. الكبير مش كبير يا جماعه، مش الكبير ان هو انا كبير، لا، المفروض انت كبير او اكبر من الكل، لازم انت تبقى محتوي الكل وتلمهم كلهم ويا بعض. انما لا، هي بقى معناه كلامه يا جماعه الخير ان هي متكبره عليهم. السفيره لا تاكل من اكلنا ولا تشرب من شربنا ولا تقعد معنا، لا، هي اما كان بتجيب لك الرنجه والفسيخ والسردين وكنتوا تقعدوا تاكلوا كده ويا بعض، ما كانش سفيره؟ ما هو من زمان واحنا بنقول لها يا سفيره. هي اما كان بتيجي تقعد معاك ما كانش سفيره؟ انا بستعجب على كده. انت تملي يعني انت مستقل بيها، مستقل بطارق وبحلمية، يعتبر اختك وابن اختك. بس احنا بنقول ايه؟ ما بص يا جماعة، بقول لك انت فينا هتنزل في عبنا وكده هتنزل في حجرنا، هو عمر الدم ما هيبقى مي.
ولا الضفر يطلع من اللحم. فالواحد بيقول بنقول لله الامر من قبل ومن بعد في العالة دي. طبعا يا حبايب قلبي، في بقى اللي بيسمي العزومة ديك يعني ما كانش لها لازمة، عادي بقى، هم عزموا بعض وراحوا عند بعض. بس هو المشكلة ان هم بينهم وبين حلمية مصانع الحداد، زي ما هو يعني بيتريق عليها كده. اصل السفيرة لا تاكل من اكلنا وتشرب من شربنا، لا بالعكس. بالعكس يعني، ده هي ابسط واحدة فيكم. والغلبان كافر يا جماعة، مش هنقول ده غلبانة، لا، هي ما بتردش. هتقعدوا تقولوا بقى بيقولوا عليها يا جماعة، ده حويطة، ده خبيثة، دي يا جماعة فيها اللي فيها، بس هي من قدام الكاميرا ما بتردش، ما بتغلطش في حد، ما بتغلطش في حد. هتقول له طب يعني يا ام ايمن يا زاهية اللي بتغلط؟ يا جماعة الخير، انا بقول لكم ده الاخوات والداخل بيناتهم خير. طبعا انا زعلت يا حبايبي، زعلت لما لقيته بيتكلم وبيستهزأ بيها كده، يعني بيستهزأ بيها في اللايف بتاعه. وما كانش من حقك ان انت تقول كده، كنت ترد عليهم والله يا جماعة ربنا يصلح الحال ويروق الحال. والله خلاص يعني ما جاتش من المرة دي مرة تانية، هي ما جاية عزومات كتيرة، ما كنتش تتريق وتعمل كده قدام بنتك وزوجتك وابنك وقدام الدنيا كلها. لما شافوك انت بتقول كده، المفروض انت بيقولوا عليك الكبير، بس انا مش عارفة، ده الكبير ربنا يا جماعة، الكبير ربنا. طبعا برضو يا جماعة زاهية كانت عاملة لايف، انا شفته، انا ما شفتش اللايف الا بقالي شوية بتاع زاهية بقى. طبعا بتتكلم على موضوع العمرة ومش العمرة، فزاهية بتقول ده انا العمرة بتاعتها طبعا كان لها اقامة، اللي هي يا جماعة الاقامة اللي كانت عاملة لها تاتا امال. وكتر خير الست، مهما نقول ونعيد، تاتا امال اللي كان عاملة لها الاقامة، الله يصلح حالها، واللي عملته دي في ميزان حسناتها، دفعت بقى فيه ما دفعتش، هي تاتا امال اللي كانت عاملة الاقامة. لا انها تروح يا جماعة 3 مرات، راحت مرة وراحت تاني مرة مع حلمية. بالنسبة لزاهية لما بتقول أنا رحت وديت الجواز بتاعي، فعلا يا جماعة زاهية كلامها صح، العمرة ب32,000، لأن بنت عمي لسه كان بتتكلم في الموضوع ده الأسبوع اللي فات، وبتقول ده العمرة فعلا ب32,000، لكن لما زاهية مع الإقامة دفعت 28,000. زي ما قابلت كده حلمية في المنصورة وكلمتها وكلمت ابنها قالت لها خلاص نطلع، الولد قالها نفك الدولارات، أبو محمد قال له أحط لك لما أنت تفك وتعمل، والموال دي يعني اللي هي قالت على زاهية. برضو كده زاهية بدرت بالخير، يعني هي زاهية كده اللي هي قالت لها على العمرة يا جماعة، هي ما دفعتش حاجة من جيبها، بس برضو اتدلع على الخير كفاعله. هي برضو زاهية قالت لا، ما حدش يزعل من الحق يا جماعة، بس الحق حبيب الله، نحير وندير، هم اخوات. صلتوا على النبي، يقول عليه افضل الصلاة والسلام، وحطوا اللايك. طبعا يا جماعة لما هي حجزوا لها، وابو محمد اللي راح حجز، يعني حجز لها بقى، يعتبر حلمية اول مرة ب32,000. طبعا يا جماعة لما طارق قال لها ده كلام زاهية بقى، كلموا مثلا حد تبع، قال خلاص والله انا هقوم بالعمرة بتاع ام طارق، والله كتر الف خيره. يا جماعة انتوا لا بتزعلوا لما يكون مثلا حد داعم ويقول انا هطلع فلانة العمرة، الزعل في كده؟ مش كتر الف خيرهم؟ طب ياخدوا الاجر والثواب، كفايه الدعوات اللي بتروح لهم، كتر خير اللي هي طلعت ام طارق العمر، وفرت عليها الفلوس وكتر خيرها. طبعا هي بتتكلم زي على اساس ايه يا جماعه؟ بتقول لا هي ملهاش فضل عليا، لا يا ام طارق، لا يا ام طارق، احنا كذا مره قلنا، دلوقتي بقى بيحطوا دم يعني هم ما بيخشوليش ولا بيتابعوني، متابعين برضو من عند ام طارق، لا بقى عشان انا بتكلم في كلمه الحق. ما كلمه الحق يا جماعه دلوقتي بالزعل. لا يا ام طارق، سبب طلوعك على القنوات وعلى اليوتيوب هي زاهية، سبب طلوعك واتشفت من عندها، وبرضه هي اللي سببت لك في العمره، السبب لان هي اللي قابلتك وقالت لك، لان هي كانت بتشتري اللبس بتاع العمره يا جماعه، يعني زاهية كانت بتشتري اللبس بتاع العمره، فجت سبب برضه. ايوه هي ما دفعتلكش حاجه من جيبك، وقالت لك انا ادفع لك، لا انت ست مبسوطه ومرتاحه، وهي تدفع لك لا، هي تدفع لك لا، بس هي السببت برضو، السببت ان انت رحت معاه، انت ست على الله حكايتك زي حالي، لا بتعرف تقرا ولا تكتب ولا تعرف تشرق ولا تغربي، برضو كانت ماسكه لك الفيديوهات واللايفات وماسكاك من ايدك ومودياك هنا مودياك هنا، عرفتك برضو. ما فيش يا جماعه يعني جمايل بين الاخوات، بس برضو انا لما اكون انا عامله معاكي حلو وانت تطلع تقولي كده انا ازعل،
انا ازعل يا جماعه، انا يعني الواحد بيزعل. فهي زاهيه بتقول لك لا انا كنت بعمل لك الفيديوهات وبعرفك ده بعرفك دي، فعلا ما هي كانت واقفه معاكي اهي، يبقى ما وقفتش معاكي ازاي؟ انت اول مره انا مثلا ربنا كرمني بعمره، اول مره اروح السعوديه انا مش عارفه حاجه، هحمد ربنا ان حد يوجهني للصح. تعالي يا ام ايمن هنا، اروح هنا، اعمل هنا، يمسكوني من ايديا يعرفوني، بكتر الف خيرهم. كتر انا لما بسافر في مكان ومش عارفه اقرا اليافطه واسال حد يوديني المكان ده، بفضل ادعي لهم ليل ونهار. يبقى انت برضو، هي برضو وقفت معاكي يا حلميه، وقفت معاكي يا ام طارق اختك، ما سابتكش لحد ما جيتوا هنا بالسلامه. مش ان انت تطلع مثلا وتقولي لا ده ما حدش لا خرع عليا، ما ملاش خرع عليك ان هي ما دفعتلكش الفلوس يا جماعه، هي ما دفعتش الفلوس يا حبايب قلبي، هي حجزت لها زي ما حجزت كده، وربنا كرمها بالداعمه دي، الله يسترها دنيا واخره يا رب، ويا رب يجعل الناس كلها في خير وسلام وامان ليوم الدين، ويا ربنا يخلي الناس اللي بيودوا والناس اللي بيوقفوا مع اي حد يا جماعه، الداعمين دول والله على راسنا من فوق، والله على راسنا. اي داعم من السعوديه من جميع الدول العربيه، إن كانت لطيفه، ان كان ابو فهد، ان كان ام ناصر، ام فالح، كل الداعمين يا جماعه على راسنا، مدام امل، كل الناس على راسنا يا جماعه. كتر الف خير ان هم بيبصوا للناس المصريين وبيراعوهم، على راسنا كلهم، محدش يزعل يا جماعه. وبقول لك الرجل تدب مطرح ما تحب، انا بحب فلانه وبدعمها، دي حريه شخصيه يا جماعه، كل واحد حر، كل واحد حر. طبعا برضو وقفت معاك يا ام طارق في لايفات، في فيديوهات، في كل حاجه، ولحد ما جيتوا هنا بالسلام، وما كانش في اي حاجه بينكم خالص. الله حصل تاني موضوع بقى الكلام اللي بقى له 4 سنين وبقى له 5 سنين والمواويل دي. طبعا يا جماعه الخير، هي بقى دلوقتي زاهيه طلعت وعرفت ان هو قال اللي حصل ايه، وقالت انا بعد كده مش هسكت، هترد بالذوق وبالادب وبالاحترام. طبعا انتوا شايفين الكومنتات اللي داخلين يحاربوا فيها ويغلطوا فيها، هي بترد برضه عليهم، هي زاهيه بترد عليهم. طبعا يا حبايب قلبي، بس الواحد هيقول ايه، اقسم بالله الواحد محتار في الناس دي، يعني انا محتاره في العاله دي. تحس يا جماعه الخير ان هم مايلين للي معاه، يعني مش عارفه، يعني هم كده، يعني بص يا حبايب قلبي، بيجروا ورا اللي وراه. طبعا بالنسبه اللهم صل على النبي، اللهم صل على النبي، لمين، للعمره بتاع ام لحنان، قالت انا والله العظيم ما ولا، ولو معايا هطلع اختي هطلعها، بس ولادي اولى بكل جنيه. ايوه معاها ولادها ومعاها ابن على وش جواز يا جماعه، هي بيتها اولى بكل حاجه. وربنا كرم حنان بعمره، يا رب يرزقها بعمره، يا رب ويرزق الناس كلها. حد يكره يا جماعه ان حد يطلع عمره ولا يروح هنا ولا هنا، ولا حد يكره ان حد يطلع حد؟ ربنا يكرم الناس كلها يا جماعه الخير. بس يا جماعة الخير أنا بستعجب، هي بتقول لك خلاص الاتنين دول خلاص محدش يجيب لي سيرتهم، يعني هي سكت على البك من ناحيتهم، إن هي حلمية وحمادة ملهاش دعوة بيهم خالص، هي اخواتها التانيين مرحب بيهم، يجوا الليل قبل النهار، نروح عند بعض نروح، لكن دول الاتنين دول خلاص على كده، هي قفلت عليهم وخلاص على كده. فيا جماعة احنا بندعي ان ربنا يصلح حالهم ويروق بالهم. بس انا ما كانش عاجبني الوضع بتاع مصطفى، وبيقول السفيرة مش السفيرة وبيتريق عليها. وبالنسبة لزاهية طلعت وبره تسألوا عليا في البلد وتعالوا شوفوني انا عاملة ايه، اللي مش مصدق اسألوا عليا انا عاملة ايه في البلد. فيا جماعة الخير احنا ملناش الا اللي بيحصل على اليوتيوب، بس هم ممكن في البلد ما همش كده. فيا جماعة نخش كده بالخير بيناتهم، وربنا يصلح الحال ويروق البال، ويا رب يرجعوا لبعض، ويا رب يصلح حالهم ويروق بالهم. وده كان فيديو النهارده يا جماعة على زاهية وعلى حلمية وعلى عيلة وأهل العيلة، وربنا موجود يصلح الحال ويروق البال يا رب، ويوقف لهم ولاد الحلال. بس اللي انا شايفاه ان خلاص مستحيل بين الاخوات دول، يعني بالذات الاتنين دول، بالذات الاتنين.